الله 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 ما لنا مولى سوى الله كلما ناديت يا قال يا عبدي أنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. استفتحنا بذكر الله وآياته وخير الفاتحين. اللهم ربنا أنزلنا منزل مباركا أنت خير المنزلين. ربنا إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك رب أن يحضرونا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ولا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أحبة الإيمان، أيها الصائمون القائمون، ضيوف الرحمن، أحييكم بتحية أهل الجنة وتحيتهم فيها سلام، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تقبل الله منا ومنكم الصيام والقيام وسائر الأعمال الصالحة. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. أن نحمد ربي نشكر أيها الأحبة في الله على أن بارك الله في أعمارنا وأدركنا رمضان هذا العام. رمضان فرصة أخرى، هذا الشهر الفضيل، ديك الفرصة اللي جنخت ربي لكي نتزود من التقوى كما أشرنا في الدرس الماضي. فالحمد لله أن نحمد ربي نشكرت. إلا يعني جو هذا الشهر العظيم هي محطة التزكية، محطة لتزكية النفوس. ومن بين تزكية النفوس يجب أن نشير إلى موضوع مهم جدا، وهو موضوع هذه الحلقة. إن شاء الله نطلب ربي أن يوفق وأن يبارك لنا في الوقت لكي نوفي بعض الشيء من حق هذا الموضوع. بالنسبة لموضوع التوبة، هو موضوع مهم جدا، من الموضوعات المهمة التي ذكرها الله في القرآن كثيرا نظرا لأهميته. فبالتالي ربي خلقنا في هذه الدنيا أيها الأحبة في الله بتة. خلقنا يخلق الثقلين الجن والإنس لغرض واحد ذكره في سورة الذاريات. يقول تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، لغرض واحد وهو العبادة. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. نشنين لكن من معشر الإنس. ربي اللي خلقنا في هذه الدنيا هي محطة اختبار للدار الآخرة. واش عليتو من ولاني يفهم الوجود في هذه الدنيا ففاز في الامتحان في الآخر. ولن يتأتى الفوز في الامتحان إلا إذا كانت هناك توبة صادقة. والتوبة الصادقة يجب أن تكون هناك عبادة حق، أن نعبد ربي مش يخص. فبالتالي أيها الأحبة في الله أن نصغى إلى نقطة أخرى، في نفس النقطة إلى آية أخرى، بل إلى آية أخرى تشير إلى هذا المعنى. قاعد حفظت في سورة الأنعام: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. أول من يستسلم لهذا الأمر، يعني إن شاء الله نعد نشني. فبالتالي بنادم يخلق ربي في هذه الدنيا لهذا الغرض، العبادة. بنادم اللي عاد يتحسب ما تستغد تشرل الطص يجب أن يكون وفق منهاج الله، مش يخسر ربي سغد يتشر إلا مع الأذكار. أدي تشر بتلا يخزر، بتلا يتسلى، بتلا يقار، من الله يزوى يدار نسمين الله نزواني فسنس بتلا نتجا
يجب كل أن تكون جوارحه ذاكرة لله تعالى، وهذه هي العبادة التي يريدها الله منا. ولكن بنادم يخلقت في هذه الدنيا يتجس ربي عدو لدود وهو الشيطان الرجيم. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني. لاحظ، من لا يتبع الشيطان لا يعبد الشيطان بصريح الآية، ألا تعبدوا الشيطان، وغير لا تتبعوا الشيطان. لا آية أخرى لا تتبعوا خطوات الشيطان، لأن في هذه الآية لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. في آية أخرى بتغني قال ربي إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. يقول حد يتبع الشيطان فيكون من حزبه، وحزب الشيطان هم الخاسرون. يعني فبالتالي كل يقنزجنا يختار ما دام له الاختيار. إلا غشني أبريدن ربي أبريدن الشيطان، بتكي تجرد وفق منهاج الله، وفق أوامر الله، تأتمر بأوامر الله، تنتهي عند نواهيه، فطوبى لك. تجرد أبريد الأنبياء والصالحين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. بت عكس ذلك لكن تبعد نفسيتك الهواس والطريق النفسيتك تبعد أبريد الشيطان، لكن تزويض إلى جهنم وبئس المصير. كل يقنج نغداني اللي يتمنى دي عاد من حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. ولا يطلب ربي ليل نهارا لا يكون من حزب الشيطان، لأن حزب الشيطان هم الخاسرون. فبالتالي أيها الأحبة في الله، بنادم يخلق ربي في هذه الدنيا مش مبين في الدرس الماضي، يعني يخلق النفس فألهمها فجورها وتقواها. يقول حد إلا يزكي نفسه واش عليته، إلا يربح هذا يربح يقول وربح هذا زعلو، والعكس بتا يقول حد دسا نفسه فقد خاب وخسر خسرانا مبينا. في هذا الشهر الفضيل كان نتعاشى لحظات إيمانية، محطات إيمانية. الله حد في رمضان تكون النفوس أقرب ما يكون إلى الله تعالى. كل يقنجنا في نهار رمضان اللي يتعسى هذه عادي السوى اللي يقنجنا ما هناش هامي خاطر رمضان صادز في ربي، اللي يتعسى في الغيبة، اللي يتعسى في النماء، يتعسى دي عادي السرشوس لا يندوني دبر يدنا ربي يخص. فبالتالي رمضان اللي ما بعد رمضان كتهيي دي منش كتربي دي منش بعد رمضان. فبالتالي أيها الأحبة في الله، رمضان فرصة كذلك لمراجعة الذات، للعودة إلى الله تعالى، للإنابة إلى الله تعالى، للتوبة النصوح. من السن بأن الجنة مش مبين الجنة لا يدخلها إلا المتقون، الشيء الحديد في الجنة غير المتقين. من أهم صفات المتقين سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صفات نسنديد بتا الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ومن بعد يس موضوعنا والذين إذا فعلوا ليس سوى ربي اسم متقين إن ندت في الجنة ليس سوى ربي غفص إن ربي والذين إذا فعلوا فاحشة وجي ارتكبوا سيئة ارتكبوا معصية يزور ربي أني لن دزعلك في حق الله تعالى. لأن الفاحشة فاحشة الزنا، فاحشة اللواط، فاحشة القتل وما إلى ذلك من الفواحش، قطع الرحم وما إلى ذلك، ربي يزولتلنه. المؤمن التقي قد الشيطان تيرنا هذه تجيك فاحشة من الفواحش، يعني ربي وسكر خلاص تجي ديك الفاحشة خلاص جهنم لا تسجوماش انشنت جهنم لاش اللي قارس ربي إيا غلدا. بل أكثر من ذلك ربي تسميه اسم عبادي في القرآن الكريم، عبادي ماد نسل تسات. إذن والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم بتدجان ذكروا الله. شيء المتقي ميجوك الفاحشة ويتقيم مني الصيغة ولي الشيطان هذه قيمة بريدني اختني يديني أهدى بتك اختجر ما نك زوال قد يسمروا ملك المطيط في الروح كل ماني يزغل جهنم يزمد التوبة هذا رجل غيماني وكذا عادي وهكذا. يندود المؤمن التقي، المؤمن يعاتب نفسه دائما دائما لا يتعاتب تغلط تزلقط لحالة ابن آدم أدول ريقل اختني والتجل من بعد انغلش وهكذا. هذا هو ديدا المسلم التقي الذي يرجو رحمة ربه ويخاف عذابه. إذن أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله لاحظ فاء تفيد الترتيب والتعقيب دني فاستغفروا لذنوبهم. ومن بعد رب أغنيني ومن يغفر الذنوب إلا الله. ربي انت يغفر الذنوب لاش تلك المعصية وتغفر ربي لاش
بتيقن حد الناس لا يكتل معصية ديني نايك الفاحش تربو تغفر هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. انظروا إلى سورة الفرقان في عباد الرحمن السوانا نغرب غفصا والذين لا يدعون مع الله إلها آخر، صفات عباد الرحمن يعني تجي نشرك يا ربي، لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. والنقن من يعني نفسية نسوس نتقر عمري نغيقن حد مهما تكون الصفة والتمعيلتني ونغم غير إلا بالحق بتد الجهاد نظل معراك الديني أنغى حلال، ولكن أمني منغم عاس يخالف معاس والتسوى التفتيت نوسا مش كادي نغيقني واس نغيقن حد ولو كان غير مسلم. والذين لا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن بعد أغنيني ربي ومن يفعل ذلك بتيقن حد يزنا يجلس أشرك يا ربي ينغيقن الروح بتد المآلس ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. والتقدير لا يداني رب أغنيني إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. إذن أيها المؤمن رمضان فرصة سانحة، مهما ظلمت نفسك مهما ارتكبت من الفواحش سن بأن باب التوبة مفتوح. انظروا إلى أرجى آية في القرآن الكريم تلاقي تسفورهت في القرآن الكريم يقن حد عاصي يقن حد يقطع الرحم يقن حد يجوك الفاحش يجوك المنكر أني يتجقع أني يخصد يتجقع كل يقن ممكن ما ولا تستاذ الباس يكتبرش أنت جيت. باب التوبة مفتوح أيها الأخ الكريم مهما تكون هذه المعصية. إذا بليتم فاستتروا عمره سقر يقن حد جر كذا وكذا وكذا هذا من الأخطاء. حتى بتزود المفتي وسقر جير مولي كي يقن حد يجو بتسين الشرع عن ربي يزم أدني مانتش ودناش ربي أدني مانتش ولكش في مانتش عمري يقن حد مهما يكون. إذن أنظروا إلى أرجى آية في القرآن الكريم. لاحظ انطروا أشرت إلى هذا المعنى يقن حد يذنب مش يقن حد يكرسني مكرض يا غلطان مكرض يقن حد قاع وسنتزقي ولا سيسنس ربي لا يذجوا الفواحش يتجواني يتجقع لاش يكتبش انتو تيجيز نشتمر السين ربي يا عبادي لعبادك بالياء المضافة ينسبتني ربي انت إيمانس قل يا عبادي الذين وجي أذنبوا وجي عصوا وجي فسقوا وجي زانوا وجي قتلوا خاطئ أسرفوا على أنفسهم. قل يا عبادي الذين أسرف يعني جاوز الحد يقن حد يبصر ليميت مش ينقى ولدي والتقيم يكتبرش انتو تيجي ربي اللي قالس قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. والقنط رحمة ربي توتنا ربي توسع ترزم توب برك ادولا سي ربي برك يعني لو وسشيني خلاص تورت الجنت واني عمري وانشان سجد الجنت واني صاي لاش من أين لك هذا؟ مهما تكون الذنوب مثل الجبال قاع التوبة يا ربي اش يغفرك كل ذنوبك تلاقيك ترحمت جارنتونا أيها الأحبة في الله اش ترحمت جارنتوني. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وصح فإنه غفور رحيم. شر رحمة ربي تتجلى في هذا قاع أنا تغلطت قاع أنا تجد يا غلطة إيه ربي فرح ظفرح يقن حد ميس يدول يتوب وسقة تجيد لا يا غلطة ربي شاكر عليم. ما يفعل الله بعذابكم وإن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. يشكر صنيعك كان سعيك مشكورا بتتوبد ربي فرح ظفرح ستوبت. الرسول صلى الله عليه وسلم يعبر في الحديث الطبزنطموني يبين ربي كيف يفرح بالعبد المؤمن. يشان غيقل المثال في معنى الحديث يقل أعرابي من لا يزوى في الصحراء لا يتجور لا غرس مع صالمص لا ديس المعاجس لا ديس سواس لا ديس كلش لا يتموني أني لا يلهب السموني طاف وليوف يالهم المص تسمى يجمد غفص خلاص بالتالي جاء هذه يسلم أمر سي ربي إلا الصحراء خلاص توني تفويتي مرضي فادي ماضي اللص يزوى يخسر يكتسجر طموني يريح ذا قد اللص يريح بالسلا يعيا بعد مدة يفقد دير قد ظلمي بالتساتس انت المعاش يكتلا فرحت خاطر خايل يسجم يتمتن انت الا الصحراء ما نودسنا تغاثان يا مرض فاد ديال الله خلاص هذا رحل. ولكن غير يفقد يخسر يندبتني تساتس ففرح فرحا شديدا الى درجه انه قال مش كذا احمد ربي يشكر اللهم انت عبدي وانا ربك من شده الفرح انا دين اللهم انت ربي وانا عبدك فارحمني فاغفر لي اشكرك واحمدك
من شدة الفرح تقول الرواية، رواية الحديث: اللهم أنت عبدي وأنا ربك. إذن نخسر الفرحة، ربي يفرح العبد وجارن ونيو يقن حد ميتوب، ربي يفرح السيس وجارن العبد ولا نفرح يمنع استمتانت. إذن أيها الأحبة في الله، كل ابن آدم خطأ. الشق داني تمجيدين عمري ما غلط. لاش كل ابن آدم، حديث هذا، كل ابن آدم خطاء ولكن خير الخطائين التوابون. الخير نسن ديني لندقل ديني تغلط دول ديني تولها خاطر ديس ملك الموت شتي مصر على معصيه والتوبه جهنم تسجم يا ديريكت. سو مني فرصه، مش اني موضوع خطير جدا، موضوع هام جدا ايها الاحبه في الله. والسجم لديني الميزان بين غير نقطته، الميزان من امان الشيطان لديني الميزان يغلب الحسنات بالسين السيئات تزغ الجنه. لاش تونيو، لاش القران ونتفتونيو كاع زوج السيئات، زوج معصيه واحده لم تتوب منها فانت في النار خالدا مخلدا فيه. بناتي مجدي ونروح العمره تكفل لي مجاني تغسل، قاطع لرحمك لن تريح رائحه الجنه، زاني لم تتب لن تريح رائحه الجنه. وش تهمي لا تزلط تشلا زوميت ولي نفع ولاد الحيط. الميزان، فكره الميزان ايها الاحبه تسمي الاذان. لاش الميزان؟ الا قل الميزان داين اتس الحسنات بت ديني السيئات خلطوا عملا صالحا واخر سيئا. لاش تستوني بت التوبه لاش يغفر ربي يلا الحسنات. والدليل مش انه بتديس المؤمن دخلات هاؤم اقرأوا كتابيه ميزوا الجنة ديس الكتاب عن يمينه فرحا يتلقاه بفرح كاع مد بهم الضلنديس. هاؤم اقرأوا كتابيه اني ظننت اني ملاق حسابيه. بربكم كان ديس كتب برشنت اين الكتاب سازني مد عزمات الضلنديس. لاش ولي ممكن كاع يلد الحسنات خاطر هامي السيئات سكلتوا بها وكل اللي كفرت انت يا ربي وكل اللي مسحت انت يا ربي قيم دغيا الحسنات فطوبى لك. يلا اذا ايها الاحبه لازم نفهم دزعم هذا الموضوع. تغلطت وجه تغلطت توب معاه توب برك مادام تور ترزم توب ريقلي مانج. انزوا مثلا امثله من القران الكريم. بابن غادم عليه السلام تدمن من حواء سي يتنستعمر ربي الجنه اسكن انت وزوجك الجنه بتسنين ربي يجسني قال لي امتحان كلا من هذه الجنه حيث شئتما. ما يتخصمش شجرتك كثرت لبنو ما استقر ولا تتشجرته شجره مثمره تتفاح تتشينا وتهمي. المهم ديك الشجره لن توشى ثمرت صمني ربي الناس وتقربت لا تاكل من هذه الشجره. الشيطان لا يتوسوس ماشي نشنين لكن كان تعافر الشيطان ساعه يرنا انا نخزل بابا نغادم يرنات الشيطان النبي تدي غادي عند النبي الا مؤيد ولكن يرنات الشيطان فوسوس له الشيطان. ربي خلاص يكتب يغلط بابا النغادم ربي إن وعصى آدم ارتكب معصية وعصى آدم ربه فغوى. خلاص انت غير الشو يفكر باللي لا يعصى ربي خلاص مباشرة بتيجو. يجب أن يكون ديدننا هذا نغلط أنتبع بريد بابا النغادم. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. الأنبياء اللي توين ربي القصص نصني بتل العبرة النبي العبرة السيس بابا النغادم سي غلط سي عصى بتيجو مباشرة ربنا وسني ربي دير الغلط تمزوار دير المعصية تمزوار يا ربي هاوشي ديك لا مباشرة لا يسن وكان ديما تيمارو جهنم ديرك تتسجو ماس سو مني ربي يسلم داس كيف هذه توب هذه عاد نشنا نلمد الانبياء سبب غادم كيف هي توب مش كدي عاد ونشين من توب نتبع ابريد بابا غادم ربي نغف فتلقى ادم من ربه كلمات فتاب عليه. يسلم داس ربي الكلمات اتنتيني مي يغلط شي يغلط شي ما تغلط للمستقبل شبت التينيد ولا نشي نتنمد مارو كلمات خفيفه انت كثر على الكلمات خفيفه انت تنحفظ سهل انت كثرت كاع نحفظ انت تغلط تجي قند تخسر باش يغفر عزم هذه الكلمات كلمات التوبه. ربنا ظلمنا انفسنا مباشره بابنا غد من حوا بتنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. كان خسر الخساره يعني تزول جهنم يعني سوى من يسلم داس ربي. انزور سيدنا نوح عليه السلام. سيدنا نوح لبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عام 950 عام في الدعوة أيها الأحبة. وجه دورة شي من كانت تعاش 60 عام 80 100 120 تم تجارتها لاشياء دروس تسلقن يباسا 100 عام دروس. سيدنا نوح 950 عام في الدعوة. وجه يغلط وجه يجو المعصية وجه يزنا وجه يجو قنشة يتكبرت أندي يسول مع ربي قنشي لان ما هناش تيسول مع ربي. ربي الناس يلا العذاب لا يسد شيء السفينه ما نودى السفينه ما نولن يومنس تبارك
إلا من آمن ديال السفينة خلاص توني تبشيش توني دولس يخزر من ميس لا يزوال الوغرق لما يزوال الوغرق يزوال جهنم يحرش ولس بتسينا يا ربي خاطر الناس رلبات شي تسول ديك لا تخاطبني في الذين ظلموا ويسول ويتناقش يقن حد لنا يظلم يقن حد لنا وشي تبيع ويسول ديس ويتناقش يحرشوا الستة يسولس ربي إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق كخصنا الوعد الحق ونيد ممي وكلا من أهلي يا ربي يعني شغل لا يترجها أن يهديه الله وجيت السمنع جهنم أتهدى هذه قذف الهداية في ولس بصح ربي الناس يا خلاص ولدتي من ست ولاد حديا وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن خلاص ربي قضايا بأنه ولدتي من وديك نحسج اللي تسولت بأنه أدي هذا ربي مس ربي عاتبت إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين وسيني ربي 950 عام في الدعوة لك اختعفر دعوت قومي ليل ونهار انك ولد الجيغ اي وسيله مش اللي هي الدعوه الى الله ولتجيغ ان دا يسول غشمون يترضى ربه نظل معصيتك تغلط على غلطتك يتعاتبد وسيني مباشره الله يسن بالتوليتوب لا يغلط بالتوليتوب جهنم سيدنا نوح الا تغفر لي وترحمني اكن من الخاسرين شبت سيدنا يا ربي الا تغفر لي وترحمني اكن من الخاسرين اذا كل ينسجنا ادي تجي السمار ومن الا كيغزوه بتلك ملاقي ربي الذنوب المعاصي لان غير المنك يزوى ولذلك رمضان فرصه للتوبه النصوح التوبه النصوح ربي إننا في سوره التحريم يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحا نتيجه توب دبته عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تكفر السيئات زاد غادي يقوم ربي السيئات ومكل معاصيهم ومن بعد ويدخلكم جنات تجري من تحتها الانهار اذا التوبه النصوح دبت ايها الاحبه ماشي نقول شنو ممكن لا يتفكر نود بمارو جيت نغير المعاصي نغير قاطع لرحمه نغن كل يقول لي السنبالي الانسان على نفسه بصير بالتالي هذه الجمش كديتو ما هي شروط التوبه اول شرط أن تندم ندما شديدا على هذه الفاحشة على هذه المعصية على هذا الذنب هذه الكبيرة التي ارتكبتها كل يقني مارو يفكر يقنشا اللي تندم يا مارو إذا ما تندمي ندم شديد وجد نجغم الشيطان يرناي وهكذا الندم ثم أن تقلع عنها نهائيا الشرط الثاني أتقلع عن المعصية خلاص وتفكر معصيته عمري يا ربي وفقي ولدق لهذا العمل المشين ما حييت ألدمت ثم بعد ذلك بت إلا غرش قنشرة ديني تستغفر الله تعالى على هذا تتوب إلى الله توبة نصوح ثم بت إلا غرش قنشرة جرج العبد جرج العباد فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون روح يقن الشيخ ربادي قبل يمشي نغنطورو واسقر الجير يقن حد حموك ارتكب فاحشة الزنا يقن حد يشو رمضان يقن حد قاطع لرحمه يقن حد يتعدى في الجيران يقن حد تعدى في الطرقات على المؤمنين يجدر ذم 15 يوم ديني وتيتيس فهو ذنب فهو معصية الخدمة دي قنشرة الرغلة مسلم مشي الله سفغت تسنت شلو غلد سيد في الجد السجاج تسنت نوغلد تسنت ميت تجد انت ميت ورتج يزمت عدم مسلم ملكت وتعيد غلاد خاطرك تبيد من شارع من يعني الحابوس مسلما اغلدني مسلما دي 400 مترات والتراتي 380 نا 390 هذا ظلم هذا تعدي يزمن تولى النقطه خرورات تفضوا صغار خاطي دخلني مسلما وما الى ذلك من التعديات من مظالم العباد تسول تشرب التشيني مولك ازوشيني شتيني اتج كذا نغفل نروح طلب السماح نغويس كذا من الريال نرج كذا كذا ان شاء الله تنشيد ومن رحمه الله كان حد الديوي سيمارويا الديوي النيت مش كديتوبه مش كدي صفى الملفات العالقه انا دس البال تشكل من معاصي جلبات تتصفى قبل ان يباغتك الموت بالتربي السوداش طريق اللي كل ملفات خلاص الحمد لله بتلاش فرض نقني ما يفكر الفاحشتي جيت نايك المعصيه ان غلا قاطع لرحمه الا ذات مجيده فرضا خلاص لي ندمي مارو لي جلبات السي مرض زواد يطلب السماح ولكن يقدر تزلت سقط مغشيا عليه موت خلاص ربي يغفر السيا ولو زدغوا لي الري المظالم ولا زدغوا لي ولا زدت طلب السماح هاميه خطر النية الصادقه بان الله بانه سيندم سيتوب سيرجع يعني هذه حال الله زاد يطلب السماح. اذا بعد هذا مشيني رمضان ايها الاحبه سمني رمضان في الحديث نحفظ ديما رمضان اوله مغفره كل جنس نغمار الا
نفسه مطوعة للطاعة، تلا يعني لينة هينة مع العبادات، مع الخشوع في الصلاة، مع الأذكار وما إلى ذلك. توبت كذلك تلا متقبلة للتوبة، شيبة التوب ديال الله توبة نصوحة، إن شاء الله سيغفر لك ذنوبك. أوله مغفرة، طلب المغفرة، ثم وسطه رحمة، أش يرحم ربي، ثم في العشر الأواخر يعتق رقبتك من النار، عتق من النار. أش يعتق من النار؟ أتعد من أهل الجنة. إذن هذه كلمتي في هذه الليلة المباركة من 7 من رمضان. يبها كل جنس جنغ أدي توب إلى الله توبة نصوح، وهذا يلزم دلزم وجيبها يلزم دلزم كل جنس جنغ غادي يدولو بريد يعني بتلا شارد عن الطريق، وكلنا خطأ. كل جنس جنغ أدي عاود أدي دول معي ما نسبة تجيغ بتا ماذا قصرت في حق في جنب الله أزود ديالي قال دي صفة. وفي النهاية غير داني في هذه الأيام أيها الأحبة في الله وصلتني رسالة من أحد الإخوة الأكارم، ونيتو ديكن غرسيكن صاحبي ستو غندي بالظن ستو غن يعني ماشي بدا نتزلط تجيني كتر رحلة لقونشان، فتعدى على صاحبه، تعدى على صاحبه يعني تعدى غفسي تشين غيش قاس بجناس ويستطس، مهم سبب له عاهة، سبب له عاهة يمارو لان ستروانسنا سنين لوني المتعدي المتعدى عليه أي سنين لان ستروانسن. في رمضان فرصة للتوبة، يسل موضوع التوبة مثل هذا الدرس إن شاء الله يجد أذان صاغية يزوى يكلب قال لي فتايا الشرع يزم السوش ديك النشرة ونيوك تعدي الشيء قدر ناس من شاسيوش، فأهدى له هدية بتلك القيمة المادية، رغم صاحبي يطلب يسمح سيا ولكن ديما ولس هذه الشرع، فيوري يسك تكردا أو نتعزم غيمارو يوزني الدين يا ربي الأستاذ سعيد خزر بتا يتريق الديس نغبت دين دم من خاطي مش كاستاريغ يكتكردا معنا هدية النية طلب خصيص حسنا ود رمضان أطلب خصيص حسيس أن نخزر نموذج فقط تعجبي تكردا ستعزم أختم خصيص الدرس. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. أخي الحبيب المسامح الفاضل، تحية من عند الله مباركة طيبة، وسلام قولا من رب رحيم. وبعد، أرى أنه من الواجب أن أتقدم إليكم بأسمى عبارات الشكر والعرفان لمقامكم الكريم، إذ قابلت إساءتي لك بالإحسان. الله حد الندم، الله حد أطلب نسمح كل شيء الله حديث، لأن قابلت إساءتي لك بالإحسان فغمرتني بعفوك وطيب خصالك، فصدقني الله حد زعم أيها الإخوة، فصدقني أني كلما تذكرت تلك الإساءة وتلك الفاجعة إلا وتقطع قلبي ندما وتحسرا، فلا أجد لي ملاذا سوى الدعاء لك عن ظهر الغيب أن يحفظك في حلك وترحالك، ويزيدك من فضله، ويحقق لك جميع آمالك وأحلامك، وأن لا يريك مكروها ما حييت. وتطمينا لنفسي بعض الشيء ارتأيت أن أقدم لك هذه الهدية المتواضعة، فتقبلها مني بقبول حسن، وأرجو أن تروقك وتنال إعجابك، فاذكرني بها بالخير واستغفر لي، عسى الله أن يرحمني ويعفو عني. وختاما، أرجو منك ألا تتردد في طلب أي خدمة مني ما احتجت لذلك، وأكون لك حينئذ من الشاكرين. دام التسامح والوفاء والإخاء بيننا، فمن عفا وأصلح فأجره على الله. رسالة في القمة، رسالة يعني تبين الندم، تبين يعني الله صادق في توبته. فنطلب ربي إن شاء الله أسيغفر لهذا الأخ الكريم، ويغفر لنا جميعا ذنوبنا وتقصيرنا في حق الله تعالى. نقول كلمتنا هذا ونستغفر الله العظيم. اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.